اليوم نهار الاخر في هذا الموسم، واجيو تشوفوا هاد الاجواء الزوينة. هنا ركبت يونس فوق الخيل واخا راه خايف. في الاخر ديال الموسم كيكونوا الاجواء زوينة وحتى الناس كتكون بكثرة. وفي هذه اللحظة الصربات يلا غادي يدخلوا للمحرك. اجواء زوينة، وخويا سيمو ساسوكي غادي نصور ليه بعض الكواليس اللي كيضرب تماره فيه. سيمو ساسوكي ما خاصو يزقل حتى لقطة، خاصو يصور كاع الاجواء كاملين اللي في هذا الموسم. فتحياتي للشباب اللي لعبوا في الدوري ديال كرة القدم وربحوا جوائز، تحياتي لهم. ما نساوش ايوب حتى هو جا الموسم. وهنا في هذه المرحلة غادي يختموها جميع الصربات، كيختموها الصربات بالتحية ومن موراها البارود دقه واحدة. الاجواء وقيت الغروب، جو زوين بزاف. ودابا غادي يختموها، خليكم مع دقه البارود. في هذا الموسم كيرجع فيك واحد الطاقة وواحد الروح، حيت ما دارش واحد 5 سنين هذا الموسم. كتفكر اجواء التبوريضه من هنا ل5 سنين، وكتشم ريحه البارود والاجواء زوينة والناس حتى هما فرحانين. فتحياتي لكم ونتلاقاو في شي فيديو جديد.